عطلة رومانسية كتحول لفاجعة. في 2019 واحد السيد الاسم ديالو ستيفن ويفن من ولاية لويزيانا مشى هو والحبيبة ديالو لتنزانيا، كراو في واحد المنتجع سياحي دار في وسط البحر، النص ديالها التحتاني كان تحت الماء. الثمن ديالها الليلة الواحدة كان هو 2000 دولار، وهي تقريبا 2 مليون مغربية. فاش وصلوا لتما جلسوا ارتاحوا، وشوية غينوض ستيفن غيطلع للبحر. هبط عند صاحبته من الزاج وجبد واحد الورقة مكتوب فيها: ما نقدرش نشد النفس ديالي كفاية باش نقول لك اي حاجة كنبغيها فيك، ولكن اي حاجة كنبغيها فيك كنزيد نبغيها كل نهار اكثر. وفي الاخر جبد الخاتم وطلبها الزواج. الحبيبة ديالو وافقت وقالت له اه، وطلعت عنده الفوق كتجري باش يتلاقاو الفوق ويحتفلوا، ولكن فاش طلعت ما لقاتوش للاسف. للاسف ستيفن شبو craquage في رجلو وما قدرش يطلع الفوق ومات في البحر.